السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم عندنا هذا البلوك داليمونطاسيون. سيت ان بلوك داليمونطاسيون شويه سبيسيال و انتروفابل في السوق، حتى كي تلقاه شويه غالي. الور على هادي محتم علينا نخدموه. باه نتيستيو البلوك داليمونطاسيون تاعنا لازمنا نديرو ان كور سيركوي بين الكابل فير اللي جايه فيه 5 فولت ستوند باي مع واحد من لي كابل نوار اللي جايه فيها من الجهه دي. إذا كان الفونتيلاتور قلعت معناها البلوك راهو مليح، إذا كان الفونتيلاتور ما قلعتش معناها البلوك راهو فيه بروبليم. الفونتيلاتور تاعي ما حبش تقلع، دونك راه نفتح البلوك نزرب شويه الفيديو باش ما نضيعلكمش وقتكم. فوالا هذه هي لاكارت نضيفها ما فيها حتى حاجه محروقه، بصح كاين دي طراس تاع ليكيد ناشفه هنايا سيرتانمون راهو جاي من الكوندونساتور الكبير هدايا. دوكا نحيت لابلاك تاع التبريد هادي باسكو ديرونجاتني في الخدمة، موراها نقيس دو كوندونساتور سيراميك مكلاطيين. هاد النوع من لي كوندونساتور يديروهم لا بروتيكسيون، كي يطلع الفولت يديرونا كور سيركوي بين البريس و الماء يكلاطيو يبلوكيونا لاليمونطاسيون. دوكا معلينا غير نحيو كوندونساتور شيميك الكبير، وكيما راكم تشوفو راه ساهل منو ليكيد شيميك وهكذا يولي ناشف وميفلتريش مليح. دوكا نشوفو لا فالور تاعو اللي عادة راح تكون 450 فولت 120 ميكرو فاراد، نجيبو واحد عندو ليما فالور ونبدلوه. وبلا ما ننسى نحي لي كوندونساتور سيراميك اللي مكلاطيين، الا كان عندي كيفهم من الأحسن نبدلهم، الا كان ما عنديش سي با غراف. دوكا نغرق البلوك داليمونطاسيون تاعي ونجرب، كيما راكم تشوفو راهو يخدم نورمال.